شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميع، وحي معالي الدكتور اللي شرفني يكون في وقت عرضي طبعا. الله يمسيكم بالخير. أول شيء أبغاكم ترحبون معي بإنسان عزيز رغم مشاغله تكلف إنه يكون حاضر دعما لي، فجزاه الله خير. أبغاكم ترحبون بالوالد العزيز وتاج راسي، الله يحفظه ويبارك فيه إن شاء الله، جزاه الله خير. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. أنا حتكلم في 4 محاور إن شاء الله بوقت سريع إن شاء الله. أولاً حنتكلم عن مفاهيم. شكراً يا دكتور، الله يحفظك. لفتة رائعة من معالي الدكتور، جزاه الله خير ويشكر، الله يحفظك إن شاء الله. حتكلم معكم إن شاء الله على 4 محاور. الأول اللي هو مفاهيم ريادية. ثانياً هتكلم عن مشروعنا باختصار. بعد كده عندي أمل وعندي همسة. أمس كنت حاضر جلسات النقاش اللي استفدت منها كثير، استمعت واستمتعت. فكنت جالس، كان خلفي شابين بيتكلموا مع بعض. واحد بيقول أنا نفسي أصير رجل أعمال. قال له زميله قصدك رائد أعمال؟ قال له يا أخي كلها زي بعض، رجل أعمال أو رائد أعمال. فحبيت أشارك يعني بمعلومة بسيطة إيش الفرق بين رجل الأعمال ورائد الأعمال باختصار. طبعا رجل الأعمال الرأس ماله الأساسي هو المادة، يكون عنده رأس مال معين، بيستخدم رأس المال في إنشاء المشروع أو الشركة، بيديرها بإدارة تقليدية. طبعا هو بيطل النجاح، وهذه مشترك بين رجل الأعمال أو رائد الأعمال، كلهم مشتركين أنهم يطلعون للنجاح. طيب لو قلنا طيب إيش رائد الأعمال؟ في 2009 وفي المملكة العربية السعودية في مدينة الرياض أقيم أول مؤتمر دولي لريادة الأعمال في المملكة العربية السعودية. فاتفقوا على تعريف لرائد الأعمال، عرفوه أنه هو الشخص الذي ينشئ عملاً حراً يتسم بالإبداع ويتصف بالمخاطرة. من هنا نقدر نستشف طيب إيش الرأس مال الأساسي للريادي. رأس المال الأساسي لريادي الأعمال هو الموهبة الشخصية، يعني يكون عنده موهبة شخصية وقدراته ومهاراته التي من خلالها يستطيع اكتشاف الفرصة. يعني فكرة ينتهز الفرصة، يحاول يكون الفكرة هذه وينشئ مشروعه اعتماداً على هذه الفكرة ليوصل إلى مشروع مربح. فيتضح الفرق الأساسي بين رجل الأعمال ورائد الأعمال اللي هو رأس المال الأساسي. طيب في شخص يقول مثلا كيف أنا أقدر أصير رائد أعمال؟ يعني كيف أعرف إنه شخصيتي، هل أقدر أصير رائد أعمال أو ما؟ يعني خلال اطلاعي على المواقع يعني الحمد لله الآن على مستوى المنطقة العربية والمملكة السعودية خصوصا عندنا حراك ريادي ممتاز. فوجدت موقع باللغة العربية بيعطيك اختبار بيستشف منه السمات اللي عندك انت، بس لازم انت تجاوب بالشيء اللي داخلك. فالاختبار هذا مكون من 50 سؤال. إذا جاوبت على هذه ال50 سؤال بالشيء اللي داخلك واللي أنت يعني تحس إنه هذه هي شخصيتك، هيعطيك نتيجة كم نسبتك من 100 اعتمادا على هذه الأسئلة، وهل عندك سمات الأرباح، سمات ريادة الأعمال أو لا. بعدين بيعطيك نقاط الضعف والقوة في شخصيتك من ناحية سمات ريادة الأعمال. من هنا تقدر يعني تستشف أو تقدر تشوف إنه هل شخصيتك ريادية أو غير
ريادية عشان ما تخش في مشاريع خاسرة، لأنه نسبة المخاطرة، وهذه من سمات ريادة الأعمال، نسبة المخاطرة تكون عالية. نتيجة الاختبار هذه طبعا تؤخذ كمؤشر فقط. يعني حتكلم عن مشروع أنا باختصار. وإيش فكرة المشروع وكيف يعني بدينا فكرة المشروع؟ كنا في جولة أوروبية أنا والشريك المؤسس الأستاذ عطية الحربي الله يمسيه بالخير. فكنا نتسوق، فأخذنا إضاءة خاصة بالحدائق، إضاءة صغيرة يعني هذه اللي تشوفونها قدامكم تقريبا سعر زهيد في حدود 2 يورو. لما رجعنا المملكة العربية السعودية هنا واستخدمنا هذه الإضاءة، يعني عملت بشكل جميل. من هنا بدأت الفكرة، قلنا إنه المملكة العربية السعودية موقعها الجغرافي موقع يعني قوي جدا بالنسبة للسطوع الشمسي، فليش إحنا ما نقدر نستخدم هذه الطاقة؟ ومعالي الدكتور تطرق لعبارة الاستدامة، فهذه طبعا هو توجه للدولة أو للدول كلها. فمن هنا بدأت الفكرة إنه ليش ما نستخدم هذه الموارد اللي هو مورد الطاقة الشمسية والصعود الشمسي في توفير منتجات تساعد في تنمية البلد، وتساعد أيضا الأفراد في استخدام منتجات تعتمد على الطاقة الشمسية. بعد صدور قرار الملك عبد الله يرحمه بتأسيس مدينة الملك عبد الله للطاقة الذرية والمتجددة في عام 2010، ورد في قرار التأسيس عبارة جميلة. هذه العبارة كانت محفز لنا إننا نبدأ في تنفيذ هذه الفكرة. كانت العبارة تقول: ذلك لأن تطوير مثل هذه المصادر للطاقة يضع المملكة في مصاف الدول الأولى في تطوير الطاقة الذرية والمتجددة واستخدامها، كما سيخلق هذا التطوير في مصادر طاقة المستقبل فرصاً جديدة للمواطنين لتطوير قدراتهم ومهاراتهم وتسخير الوظائف ذات القيمة العالية لهم ولأبنائهم وللأجيال القادمة، وكذلك سيخلق تطوير تلك المصادر فرصاً استثمارية واعدة للشركات الخاصة. هذه العبارة كانت دافع قوي لنا إنه الفكرة هذه إن شاء الله حيكون مصيرها النجاح. أيضاً اعتمدنا إنه يكون الفكرة هذه تطبيقها حيساعد في تطوير البلد والتماشي مع توجه الدولة. من هنا لما وضعنا السمة والهوية للشركة، كانت رسالتنا هي أن نكون شريكاً استراتيجياً للدولة في التوجه نحو استخدام الطاقة البديلة والنظيفة للحفاظ على البترول اللي هو المصدر الرئيس للدخل. بعد ما قررنا نبدأ في المشروع، طبعاً اتخذنا نموذج عمل اللي هو الفكرة ودراسة الفكرة والتطبيق والتطوير. طبعاً الدراسة هي كانت أطول مدة زمنية درسناها طبعاً. فتوجهنا إلى الغرب والشرق، حضرنا معارض تخصصية اللي هي تهتم بهذه الطاقة. درسنا الشرائح المستهدفة، احنا حنستهدف مشاريع حكومية أو أفراد. درسنا قوة السوق والمنافسة والشركات اللي موجودة على أرض الواقع. كونا فريق العمل وبدينا برأس مال. بدينا التطبيق التجريبي بعينات بسيطة أحضرناها، وبدأنا ناخذ رأي الشرائح المستهدفة. نعرض المنتج هذا على الإنسان هذا: أنت في عمق الصحراء بعيد عن مصادر الكهرباء، إيش تحتاج؟ تحتاج إضاءة، تحتاج مصدر إنه تشحن جوالك. فحصلنا إنه فيه صدى جيد
يعني لهذه الفكرة. أنا الوقت يسرقني. الوقت طيب تماما انتهى. عموما نفذنا الفكرة والحمد لله بدأنا بتنفيذ مشاريع حكومية وحصلنا بحمد الله على عقود بالملايين مع دعم المسؤولين اللي نشكرهم، وكان لنا مسار للأفراد. طبعا أنا أكون سعيد جدا لما يأتي إلي إنسان يعني بعيد عن مصادر الكهرباء يقول لي جزاك الله خير إنك وفرت هذا المنتج اللي ساعدنا كثير. الوقت يمر، عندي أمل بحكم يعني مجال عملنا والمجال اللي نعمل فيه الطاقة اللي هو الطاقة المستدامة والطاقة الشمسية. أتمنى على الجامعات وأخص جامعة أم القرى اللي إحنا متواجدين في رحابها الآن إنه يكون في مسارات دراسية تختص بالطاقة المتجددة، لأنه هذا ينعكس كثير على تطوير هذا القطاع نحو تطبيق مفهوم الطاقة المستدامة. وأنا سعيد أن الدكتور جزاه الله خير يعني موجود، إن شاء الله أنه ما حيقصر. في شيء ثاني أستاذ فواز؟ خلاص بعد كذا عندي بس همسة بسيطة بقول لرواد الأعمال أو اللي يفكروا يخشوا رواد أعمال، إذا كان حلمك أن تصبح رائد أعمال فارفع سقف أحلامك بالعزم والإصرار، تستطيع أن تترقى حتى تصل رتبة فريق أعمال وليس رائد أعمال. أخيراً، الريادة هي الإبداع، فكن ريادياً في كل شيء، أبدع في حبك لوطنك، كن ريادياً في حبك لوطنك من خلال الأفكار والمشاريع التي تساعدك في تنمية وطنك. فليكن شعارنا أنا وأنت وأنت، أنا ريادي لأجلك يا وطني. هذا هاشتاج أتمنى يتفعل هذا الهاشتاج، لأن وطننا وديرة أبو فهد تستاهل. وجزاكم الله خير وشكرا جزيلا وسعيد. شكرا.